مساء الفل عليكم. كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم. حابب اقول نصيحة صغيرة كده بس لاصحاب المحلات واصحاب الجزارات، ان الموضوع ده صادفني من كام يوم وضايقني، يعني ضايقني جدا. جالك راجل ومعاه عيل من عياله او ست مثلا، وجاي عايز يشتري مثلا حاجة، يشتري لحمة يشتري فراخ، ومعهوش غير مبلغ معين، يعني راجل غلبان، وقال لك والنبي يا استاذ هات لي كذا بكذا، والنبي يعني هات لي ب 100 جنيه لحمه مثلا. ما تجيش انت بقى تتفزلك عليه وتقول له طب زودهم والنبي 25 ولا 30 جنيه واجيب لك بيهم نص كيلو. يا عم هو عارف هو معاه ايه، هو عارف المبلغ اللي معاه، هو عايز يجيب ايه. هو الراجل رايح ياخد ابنه يفرحه مثلا، يجيب لحمه يجيب فراخ في رمضان بقى، فعايز يدخل عليه الفرحه، يدخل عليه الفرحه. انت تتفزلك عليه وتقول له ليه والنبي زودهم يا عم، هو مستني نصيحتك. هو لو قادر يزودهم هيزودهم. ايه ليه تحرجه قدام الناس وتكسر نفسه قدام عياله؟ يا جماعه لازم ناخد بالنا من الحاجات دي، لازم نراعي شعور الناس. هو راجل لو معاه فلوس زياده هو مش هيستناك لما تقول له زودهم لي. عيب. احنا في رمضان ولازم نراعي شعور الناس، وحتى في غير رمضان. يعني انا رايح انت رايح، يعني هو الراجل رايح يجيب حاجه مثلا، اهو بيفرح ابنه انه بيجيب له لحمه او بيجيب له فراخ، او يعني اهو. ليه انت تضايقه؟ ليه تزعله قدام الناس وتكسر نفسه وتخليه قاعد وسط الناس متضايق؟ عندك خيارين، لا تديله لا تقول له مفيش، لكن ما تقعدش تتفزلك عليه بقى وتزود عليه كلام بقى ولو معاك كذا هديك كذا لا، ما ينفعش يا جماعه الكلام ده. لازم نراعي شعور الناس واحنا في ايام صعبه، يعني احنا في ايام صعبه جدا، وشايفين الاسعار عامله ازاي، وفي ناس فعليا ما بتفطرش او بتفطر على قدها يعني. فما ينفعش نحرج الناس، وما ينفعش نخلي الراجل قدام عياله شكله وحش. فانت يا ابن الحلال عايز تديله اديله من باب الصدقه مثلا، او من باب الزكاه من عندك. مش عايز تديله خلاص قول له والله يا عم الحاج ما ينفعش، ما ينفعش اديك، مش هقدر، وبس على كده. لكن ما تحرجوش بقى وتضايقه والناس تفضل تبص عليه وتبص عليك، والولا يا عيني واقف ابنه آه، بيبص عليه كده، يا بابا هتجيب لنا لحمه ولا مش هتجيب وبتاع. ليه يا جماعه ليه؟ احنا لازم نراعي ظروف بعض ولازم نراعي شعور بعض. انت راجل قادر وراجل عندك محل وراجل، ايه المانع لما تديله مثلا من باب الزكاه او من باب الصدقه مثلا؟ ايه المانع؟ مش عايز تديله خلاص في سكات كده بالراحه كده، اقول له والله يا حاج ما ينفعش، مفيش الكلام ده، ما ينفعش اديك بالمبلغ ده. يعني على جنب، خده على جنب وقول له الكلمتين دول، لكن ما تحرجوش قدام الناس. حرام يا جماعه، راعي شعور الناس شويه يا جماعه. احنا في ايام صعبه جدا، والله يكون في عون الناس اللي عندها ولد واتنين وتلاته الله يكون في عون الناس اللي ما بتشتغلش، والناس اللي على باب الله، والناس اللي قاعده من غير شغل. لازم نراعي ظروف الناس شويه يا جماعه. احنا في ايام مفترجه ويعني لازم ناخد بايد بعض. دي حاجه صغيره انا كان نفسي اقولها من زمان، لان الموضوع الصراحه يزعل، الموضوع يزعل جدا. فارجو يا جماعه من اصحاب المحلات والناس اللي في الاسواق والناس اللي بتبيع السلع الاساسيه، يعني خليك رفيق بالناس، خليك رحيم بيهم شويه. يعني ما تحرجوش، بمعنى اصح. عايز تقول له مفيش، قول له بينك وبينه، لكن ما تزعلوش قدام الناس ولو خصوصا لما يكون عيل صغير او عيله صغيره تحسس ان هو قليل قوي قدام الناس. معلش يا جماعه لازم نراعي الظروف دي، لازم نراعي الظروف دي شويه. ارجوكوا يا جماعه ارجوكوا، وشكرا.